اليوم هذايا طرح حمامات، خدمنا المونتاج deux empiles، donc كل hameçon ربطناه avec une potence فيها متر مع ال hameçon، استعملنا اللي هي نوع نتاع perle non flottante وتضوي في الليل. Il faut juste utiliser معناتها une torche UV والا حتى torche normale تولي تضوي. يا سيدي، هذه كمالة الطرح. منكوسة باهية. منكوسة royale، مش باهية. خلينا نقولوا باهي، ما يصيرش. قداش فهمتني. وفولاية صغيرة. دورها شوية هكا، صحيتك، اللهم صل على النبي. هاي يا خويا، بداية طيبة وبداية موفقة. هاي يا خويا، السلام عليكم. Bon، كيما تشوفوا توا قمرة طاح المس، donc نستناو juste تطيح القمرة باش نتصور باش يرجع المس بالقدا. خليكم مع بقية الطرح. هاي سيدي، صباح الخير. ثاني كعبة منكوس royale. Bon، توا presque 4:30 متاع الصباح، مست معاه الخيط متاع شمس. المونتاج هو بيدو، ما بدلناش. خليكم مع بقية الطرح.